شغلنا بالزبد. فستق، فستق عبيد. نفردها هيك بالصينيه او التبسي. وناخذها بالفرن 160 لمدة 8 دقائق الى 10 دقائق. نسوي شيره خفيفة، نص كوب شكر وكوب مي وشريحه لايمايه، وعلى النار نعوفها لحد ما تموع، وعلى النار. وهاي ال nuts تحمصت عندنا. وهنا عندي الطاحونه، اجيب واخلي بالطاحونه طحن يا حلو. وهذا القوام اللي اريده، عجينه. نص كوب كريم، شوية شيره وشوية ملح وشوية مي ورد، ونخبطها هاي سويه. وهذا القوام زين. عندي هنا صينية وهنا clarified butter، اجيبه واخليه على الصينية بهالشكل. عندي هنا صبغة كنافه، اخليها واوزعها على كل الصينية. وهسه اجيب الكنافه مالتي وانثرها بالصينيه بهالشكل هذا. نجيب صينية اصغر منها ونجعصها كل الزين، ونضغط وندفع على الحوافي، نضغط وندفع ونشيله. هسه نجيب عجينه الفستق مالتنا وننزلها هنا، فرشه زين على كل الصينية، وشوية فستق. وهذا الشكل اللي اريده قبل ما اخلي طبقه الكنافه الفوق. شوية زبد مايع او clarified butter على الكنافه الباقية، نخبطها. نجي نغطيها بالكنافه، نسطحها زين على اعلى شيء لمدة ثلث ساعة. وهاي كنافتنا جاهزة. نجيب الصينية خليها فوقاها ونسحبها سحب هيجي ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. أوب. ونشيل. شوفوا لي اللون. ونجي بالشيره الحارة نصب عليها. عندي هنا ورا ما بردت شوي وانا اجيب whipped cream. واحلى فقره نجي نقص. باي يا يابا، شوفوا لي. يلا هاي مال بعدين، بعدنا صايمين. طعم خيالي ومكانكم خالي.